سامي؟ بعدها هون؟ سامي، مين معك؟ ريتي. زياد. انت انا؟ انا انت؟ سيناريو. ايه زياد يا ابني، خبرني تساعدك. ما بعرف من وين بدي بلش. على بابي واقف قمرين، واحد بالسما والتاني أغلى من العين بيفهم بالوما. على بابي، على بابي واقف قمرين. أوا واو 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 واو. أوا واو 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 واو. أوا واو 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 واو. أوا واو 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 واو. أوا واو. أوا واو. أوا واو. صباحو. وين واصل معلم؟ عربش وبعدين بتعرف. Bonjour ريما. Bonjour. Bonjour maestro. شو عمي؟ كيف هناي معك؟ عم تعرف تعزف منيح؟ بونا توما قال لي انه عم بتقدم بسرعة، كثير مبسوط منه. برافو. خيي، تروقتوا؟ أنا بعد ما تروقت وقف لي حد شي فرن. طول بالك يا زلمة، هلا بنوصل وبتاكل. لا خيي، بعرف مشاويرك. ماشي. خليك، أنا بنزل. لا لا لا، أنا عازمك هالمرة، ورامي مشتاق لك. حبيبي رامي. شو بتحب تشرب؟ orange. بعد. نقيتوا اسم البنت؟ لا بعد، عندك شي اسم؟ مرحبا، 4 ساعات. قدام تريد؟ ما كان بدي خبر حدا. من وين طلعت لي انت؟ ليش طلعت لي؟ ما بدي ارجع انسان، ما بدي اضعف. شو خص سهام ابو عاصي بكل هالقصة؟ زياد يلي عنده ضمير ما بيقدر يهرب. قدري انه حياتي تكون مثل رصاصة، لازم توصل للآخر. وصلاح المراد هيدا الكلب لازم اقتله. هو اللي قنعني انه سهام ابو عاصي إلها ايد بمقتل عيلتي. الو. الو. اهلا استاذ صلاح. كيفك؟ ماشي الحال؟ ماشي. خليني اشوفك قريبا. ماشي. معلومات بتهمك كثير، بس مفاجأة لإلي أكثر ما تكون مفاجأة لإلك. بالأول بدي إياك تمسك أعصابك منيح. سهام أبو عاصي. مين يعني؟ مرتي الوزيرة. ليش بدك تقتلها؟ هذا شيء بخصني. هلا في شيء بخصك لإلك. انه يد بمقتل عائلتك. كيف؟ اللي كان مستهدف هو مسؤول حزبي. سهام خبرتني انه هو اللي كان عاطي امر كذا مرة باغتيال بيا. والمعلومات اللي وصلتني انه سهام قبل بجمعة من حادث الانفجار سافرت واجتمعت مع جهة مخابراتية دولية. فاهمك فاهمك. هي متى؟ بأي لحظة. خليك جاهز. ونتوما، أنا لازم أروح شوف عيلتي قبل ما حدا يقتلهم كمان. عم فكر بفرد مرة أرجع على أمريكا بدل ما تنتقم من صلاح المراد. تركت لك هالمهمة لإلك. سامي، هي أول مرة بعيط لك باسمك، بترجيك ساعدني لحتى وقع صلاح. رح أحصل على دليل ضده. أنت أكبر دليل. أنا مستعد هلأ أسلم نفسي، بس شهادتي وحدة ما بتكفي، صلاح في ينكر. هلأ ما في شي براسي غير عيلتي. طيب بدي منك طلب، بترجاك ما تقول إنك شفتني. صلاح مفكرني ميت ومش رح اقول لك هلأ كيف جرب يقتلني. بونا توما بخاطرك. مع السلامة. الشاطر هو يلي بيلاقي مخرج من نفق الفجيعة.